قصة اليوم عن نجمة من هوليوود انتهت مسيرتها بسبب مشهد واحد. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من مدينة يوجين بولاية أوريغون، وهي المدينة اللي انولدت فيها بطلة القصة ريبيكا شيفر بتاريخ 6 نوفمبر من عام 1967. نشأت ريبيكا ببداية حياتها مع عائلتها بمدينة يوجين، وكانت الوحيدة لأهلها. أبوها بنسن شيفر بيشتغل طبيب نفسي للأطفال، أما والدتها دانا فهي كاتبة معروفة. علاقة ريبيكا مع أهلها كانت أكثر من رائعة، سواء مع أبوها أو مع أمها، وبالمدرسة كانت طالبة متميزة واجتماعية ومحبوبة من الكل. من لما كانت صغيرة كان حلم ريبيكا إنها تصير ممثلة لما تكبر، ورغم إنها ما كانت تحب المدرسة إلا إنها كانت متفوقة. بحسب كلام أبوها ما كان تفوقها حبا بالدراسة، إنما لأنها كانت تحب تعمل الشيء اللي بيطلبوه أهلها منها، وبما إنهم طلبوا منها تهتم بدراستها فهي عملت هيك بناء على رغبتهم. بعام 1980 وهي بعمر 13 سنة انتقلت ريبيكا مع عائلتها لمدينة بورتلاند بولاية أوريغون، وما كان غريب أبدا على بنت اجتماعية مثلها إنها قدرت تكون صداقات جديدة بالمدرسة خلال وقت قصير. بعد انتقالها لمدينة بورتلاند بسنة واحدة وهي بعمر 14 سنة بدأت ريبيكا تشتغل عارضة أزياء، وقدرت تحقق نجاح كبير بهالمجال بمدينة بورتلاند والمدن المجاورة. بأغسطس من عام 1984 قررت ريبيكا تخوض مغامرة كبيرة بالنسبة لبنت بعمرها. انتقلت لتعيش بمفردها بمدينة نيويورك على بعد أكثر من 4600 كيلو متر من المدينة اللي فيها أهلها، بالوقت اللي كان لسه عمرها 16 سنة بس. شو راحت تعمل؟ راحت تبحث عن فرص عمل بمجال عروض الأزياء بنيويورك، وبنفس الوقت لحتى تعمل تجارب أداء للتمثيل على أمل إنها تلاقي فرصة وتبدأ بتحقيق حلم الطفولة بإنها تصير ممثلة. وفعلا ما أخذت وقت طويل لحتى قدرت توصل للشي اللي بدها إياه. بعد انتقالها لمدينة نيويورك بعدة شهور عملت ريبيكا تجربة أداء لمسلسل درامي طويل اسمه One Life to Live، وقدرت تحصل على دور بهالمسلسل. It's not like we know each other real well or anything. Annie, I mean, come on, would you get yourself together? I mean, aren't you liberated or anything? Liberated enough to tell you where you can get off, buddy. ومن خلال هالدور مشيت ريبيكا أول خطوة بعالم التمثيل، بس كان الطريق لساته طويل قدامها، لهيك كانت مستمرة بشغلها الأساسي كعارضة أزياء. ورغم إنها كانت تشتغل بمجالين إلا إنها كانت عم تكافح لحتى تقدر تلاقي شغل. بمجال التمثيل ما كانت مشهورة بالقدر اللي يخليها تقدر تحصل على فرص بسهولة، وما قدرت تحصل إلا على دور واحد. وبمجال عروض الأزياء كانت تعاني من مشكلة بالحصول على شغل بنيويورك، السبب أنه طولها كان 170 سنتيمتر، وهالطول يعتبر قليل بالنسبة لعروض الأزياء الاحترافية. لهيك قررت ريبيكا بعام 1985 أنها تسافر لليابان على أمل أنها تلاقي فرص أكبر بمجال عروض الأزياء، بس هالتجربة باءت بالفشل، وبعد أقل من سنة رجعت لنيويورك. بعد ما رجعت اشتغلت ريبيكا كنادلة بمطعم لحتى تقدر تأمن مصروفها. استمرت كمان بعمل تجارب أداء للتمثيل على أمل أنها تقدر تلاقي الفرصة المناسبة. وفعلا بعام 1986 حصلت على دور مهم بمسلسل اسمه ماي سيستر سام، وهو مسلسل كان ينعرض بوقت الذروة. Hi, I'm Patty Russell, and this is my sister Sam. I just moved in. We haven't lived together since we were kids. I was raised by our aunt and uncle. Yeah, things sure have changed. I used to dress her. I can't wear this out in public. This makes up for the haircut you gave me when I was 3. بهالمسلسل بتلعب ريبيكا دور بنت اسمها باتي راسل، وهي مراهقة بتنتقل من ولاية أوريغون لمدينة سان فرانسيسكو لتعيش مع أختها سام بعد وفاة أبوها وأمها.
بهالوقت كان عمر ريبيكا 16 سنة، ومشاركتها بمسلسل بينعرض بوقت الذروة وبدور بطولة كان يعتبر نقلة ضخمة وإنجاز غير مسبوق لأي ممثلة بعمرها، خصوصا أنها ما شاركت قبله إلا بمسلسل واحد. خلال فترة تصوير المسلسل انتقلت ريبيكا لهوليود وعاشت ببيت الممثلة دام دوبر اللي لعبت دور سام بالمسلسل. إنهم يكونوا قراب من بعض ويعيشوا بنفس البيت رح يخلي في ألفة كبيرة بينهم ورح يخليهم قراب من بعض، وهالشي رح ينعكس على أدائهم بالمسلسل كونهم بيمثلوا دور إخوات. Penny, I'm just doing what I really think is the best thing for you. Don't say that. What? I'm only doing what's best for the child. You don't know what you're missing. I do. You don't. I do. You don't. I do. Why is everyone so hung up over food? That's all anyone ever talks about. That's all they serve here. وفعلا حقق المسلسل نجاح كبير لما انعرض، وحصلت ريبيكا على شهرة كبيرة خلال وقت قصير، وصارت صورها تتصدر أغلفة المجلات. انحطت صورتها على أغلفة مجلات مشهورة مثل مجلة 17 ومجلة تي في جايد اللي كانت المجلة الأولى بالولايات المتحدة الأمريكية، واللي كانت مبيعاتها بتتجاوز 40 مليون نسخة لكل عدد. بالنسبة لبنت بعمر ريبيكا، الشهرة اللي وصلت لها كانت أكبر حتى من الشي اللي بتحلم فيه. كانت فرحانة ومتحمسة بالشي اللي وصلت له، وما كانت عرفانة إنه هالشهرة رح يكون إلها عواقب وخيمة عليها بيوم من الأيام. ما كانت ريبيكا تاخد أي احتياطات بتتعلق بكونها صارت شخصية مشهورة. كانت دائما تحسن الظن بكل الناس حتى الغرباء منهم، ورغم تحذيرات المقربين إلها من هالموضوع إلا أنها ما كانت تهتم وما كانت تاخد نصائحهم على محمل الجد. على سبيل المثال، بمرة من المرات كانت عند ريبيكا بالبيت صديقة من صديقاتها، وهن قاعدين ندق الباب، ولما فتحت ريبيكا كان ساعي البريد عم يوصلها رسالة. تحمست لما عرفت إنه هالرسالة من أحد المعجبين، وقالت لصديقتها: أنا بحب رسائل المعجبين، خصوصا لما يكونوا عم يخبروني مشاكلهم ورد عليهم بسرعة. إحساس فعلا رائع. استغربت صديقتها وقالت لها: ليش أنت بتردي على الرسائل اللي بيوصلوك من المعجبين؟ ما بصير تعملي هيك. جاوبتها ريبيكا: بس أنا بحب إني أتعامل مع المعجبين على إنهم أصدقائي. ردت عليها صديقتها: لا، ما بصير يكونوا أصدقائك. بتفهم إنه هالشي جديد عليكي، بس الشي الوحيد اللي ممكن تعمليه هو إنك تعطي توقيع للذكرى. أما إنك تردي على كل أسئلة المعجبين فهالشي أكيد خطأ، لأنه بعض الناس ممكن يسيئوا فهم الرسالة، وهالشي يعتبر خطير. العلاقة عادة بين المشهور والجمهور هي علاقة أحادية من طرف واحد، وما بصير تكون غير هيك. كان كلام الصديقة غريب بالنسبة لريبيكا وما اقتنعت فيه. بالنسبة إلها، طالما في معجبين حابين إنهم يكونوا أصدقائها فرح ترد عليهم بالمثل بكل طيبة قلب. Happy you're on television with My Sister Sam. Yes. It's like a skyrocket for your young career, isn't it? It's gone great so far. I really like working on the show. بعد الشهرة اللي حصلت عليها ريبيكا من مسلسل ماي سيستر سام، دخلت الوسط الفني من أوسع أبوابه، وبدأت تجيها عروض كتيرة لأفلام ومسلسلات. من ضمن الأفلام اللي شاركت فيها ريبيكا فيلم تلفزيوني اسمه Out of Time، انعرض بعام 1988 وهو فيلم خيال علمي. شاركت كمان بفيلم اسمه The End of Innocence عام 1989، وهو فيلم مستوحى من قصة حياة الممثلة ديان كانون زوجة الممثل المشهور كاري جرانت. هالفيلم من كتابة وإخراج ديان كانون نفسها، وكمان مشاركة فيه كممثلة بدورها. والممثلة اللي اختارتها ديان كانون لتمثل دورها بالفيلم بمرحلة الشباب كانت ريبيكا شيفر. John just sat and read the paper all day. Martha just ate. I'm still hungry. وبعام 1989 شاركت ريبيكا بفيلم Scenes from the Glass Struggle in Beverly Hills، وهو فيلم كوميديا سوداء. وما كانت ريبيكا عرفانة شو هي التبعات اللي رح تترتب على مشاركتها بهالفيلم. بنرجع لهالنقطة بعدين. خلال هالفترة استقرت ريبيكا بهوليوود
وانتقلت لشقة خاصة فيها، وصارت نجمة هوليوود الصاعدة اللي عم تنهال عليها العروض من كل شركات الإنتاج. كل هاد وهي بعمر 21 سنة. بصيف عام 1989 كان جاري التحضير لأحد الأفلام المهمة بهوليوود، وبهالفيلم كان في دور عم يفكروا فيه كل ممثلات الصف الأول بهوليوود، وكل ممثلة فيهم كانت تتمنى أنها تكون المرشحة لتأديده. شو هو هالفيلم وشو هو هالدور؟ الفيلم هو The Godfather 3 العراب الجزء الثالث. الجزئين الأول والثاني من هالفيلم من إخراج فرانسيس فورد كوبولا وبطولة الباتشينو. يعتبر من أعظم الأفلام بكل تاريخ السينما، وكتار بيعتبروه الأعظم على الإطلاق. وبعد 15 سنة على صدور الجزء الثاني من الفيلم، بدأ المخرج فرانسيس فورد كوبولا بالتجهيز للجزء الثالث اللي هو استكمال للسلسلة. أما بالنسبة للدور اللي كانوا نجمات هوليوود عم يتمنوا أنهم يترشحوا لتأديده، فهو دور ماري كورليوني بنت العراب مايكل كورليوني، واللي أحداث الجزء الثالث من الفيلم تقريبا بتتمحور حولها. فمين هي الممثلة اللي ممكن تأدي هالدور؟ المفاجأة كانت أنه ريبيكا شيفر هي اللي ترشحت لتلعب دور ماري كورليوني، وطبعا فرحتها كانت ما بتنوصف لما عرفت. بدأت تجهز نفسها لتجارب الأداء للفيلم، وتم تحديد يوم 18 يوليو من عام 1989 لتقابل مخرج الفيلم فرانسيس فورد كوبولا. صحيت ريبيكا بكير بيوم الموعد، اليوم اللي أي ممثل أو ممثلة بالعالم بيحلموا فيه، وبدأت تجهز نفسها للاجتماع اللي كان وقته محدد بعد الظهر. حوالي الساعة 8 الصبح رن جرس الشقة. لسوء حظ ريبيكا جهاز الانترفون بالشقة كان معطل. كانت بتقدر تسمع صوت الجرس عم يرن، بس العطل ما بيسمح لها تحكي مع الشخص اللي عم يرن الجرس لحتى تعرف مين هو. بس مين ممكن يكون على الباب؟ حسب ما شركة إنتاج فيلم العراب مخبرين ريبيكا، رح يجي لعندها على الشقة شخص يوصلها نص الفيلم بنفس يوم الموعد الصبح، لحتى يكون عندها فكرة عن الدور لما تقابل المخرج. ولما رن الجرس قالت ريبيكا لحالها إنه أكيد هاد هو الشخص، بس لما نزلت وفتحت الباب اكتشفت إنه توقعها ما كان بمحله. لما فتحت الباب لقيت قدامها شخص غريب، اطلع فيها وابتسم وقالها: أنا اسمي روبرت جون باردو، وأنا من أشد معجبينك. سبق وأرسلت لك رسالة وأنت رديتي على رسالتي. فرحت كتير لما وصلتني الرسالة منك. استغربت ريبيكا، أول مرة معجب بيوصل لبيتها، كيف عرف العنوان؟ ورغم هيك كانت لطيفة معه، حكيت معه شوي وبعدين اعتذرت منه بأدب وتمنت له يكون بخير. وآخر شي قالت له: عندي اجتماع مهم اليوم ولازم جهز حالي. وفعلا تفهم المعجب الموقف ومشي بطريقه. طلعت ريبيكا على شقتها وقعدت تنتظر وصول نص الفيلم بفارغ الصبر. بعد حوالي ساعتين رن الجرس ومباشرة نزلت لتفتح، بس خاب أملها لما فتحت الباب وشافت نفس المعجب مرة تانية. ما قدرت تتعامل معه بطريقة لطيفة، وكان واضح على ملامحها إنها مزعوجة منه. قالت له: أنت عم تضيع لي وقتي. انزعج المعجب من كلام ريبيكا وقالها: كنت بدي أعطيكي شي بس نسيت بأول مرة، مشان هيك رجعت. وطالع مسدس كان مخبيه بحزام خصره وأطلق النار عليها ومشي. الرصاصة صابت ريبيكا بالصدر ووقعت على الأرض، وهي مو عرفانة شو الذنب اللي عملته لحتى واحد من معجبينها يطلق النار عليها. سمعت جارة ريبيكا صوت إطلاق النار، وسمعت صوت ريبيكا عم تبكي وعم تصرخ بأعلى صوتها وتقول: ليش أنا؟ ليش قتلتني أنا؟ خافت الجارة وترددت تطلع ولا ما تطلع. بعدين حسمت أمرها وطلعت لتشوف شو القصة. لقيت ريبيكا مرمية قدام بيتها وعم تبكي وتصرخ، والدم معبي الأرض.
وما كان في أي أثر للشخص اللي أطلق النار. اتصلت مباشرة بالطوارئ وتم نقل ريبيكا على المشفى، بس للأسف ماتت بمجرد دخولها للمشفى بعد 30 دقيقة من إطلاق النار عليها. خبر وفاة ريبيكا كان صاعق للناس اللي بيعرفوها وللمجتمع الأمريكي كله، وأكيد الصدمة الأكبر كانت صدمة أبوها وأمها. خسروا بنتهم الوحيدة وهي بأحلى سنين عمرها. He showed me the picture of her. He was definitely looking for her, and that was 7:30 in the morning. بدأت عمليات البحث عن الشخص اللي أطلق النار على ريبيكا. سكان الحي شهدوا إنهم شافوا شخص غريب بيوم الجريمة ماسك صورة ريبيكا وعم يسأل عن بيتها، وقبل ما يلحقوا شرطة لوس أنجلوس يرسموا صورة تقريبية لهالشخص من وصف الشهود اللي شافوه، وصلتهم أخبار مهمة من مدينة توسان بولاية أريزونا اللي بتبعد أكثر من 800 كيلومتر عن هوليوود. شو هي هالأخبار؟ الأخبار بتقول إنه بتاريخ 19 يوليو من عام 1989 اللي هو اليوم التالي للجريمة، كان في شخص عم يركض بإحدى الشوارع الرئيسية بمدينة توسان حوالي الساعة 8 الصبح، وعم يصرخ بأعلى صوت ويقول: قتلت ريبيكا شيفر، قتلت ريبيكا شيفر. مباشرة ألقوا الشرطة القبض عليه. كانوا تيابه وسخين وواضح من شكله إنه مو نايم طول الليل، ولما فتشوه لقوا بجيبة قميصه صورة لريبيكا. تم تسليمه من ولاية أريزونا لولاية كاليفورنيا مباشرة بعد إلقاء القبض عليه، وبدأت التحقيقات معه. مين هو هالشخص؟ وليش قتل ريبيكا شيفر؟ اسمه روبرت جون باردو، من مواليد 2 يناير عام 1970، يعني كان عمره 19 سنة لما قتل ريبيكا. نشأ روبرت جون باردو وعاش حياته بمدينة توسان بولاية أريزونا. من لما كان صغير كانت طفولته مضطربة، كان يعاني من التنمر والإيذاء من زملائه بالمدرسة، وهالشي انعكس على شخصيته لما كبر. صار شخص مضطرب ووحيد وما عنده أي أصدقاء. ترك روبرت جون باردو المدرسة وهو بعمر المراهقة واشتغل بمطعم للوجبات السريعة. لما انعرض مسلسل ماي سيستر سام بعام 1986 انفتن روبرت باردو بشخصية ريبيكا شيفر، لهيك قرر انه يراسلها. بعث لها عدة رسائل بيعبر لها عن اعجابه فيها، ولسوء حظها ردت ريبيكا على رسالة من هالرسائل برسالة كتبت له فيها: رسالتك هذه من أفضل الرسائل التي تلقيتها في حياتي. بداخل عقل روبرت باردو لما وصلته رسالة ريبيكا تأكد الشيء اللي كان بيتمناه، وهو إنها تبادله مشاعر الحب والإعجاب. فكر إنها بمجرد ما ردت على رسالته يعني صارت تحبه. بمرور الوقت صار روبرت باردو مهووس بريبيكا وقرر إنه لازم يشوفها. وبصيف عام 1987 لقى فرصة مناسبة لهالشي. قرأ بإحدى المجلات خبر إنه جاري تصوير الجزء الثاني من مسلسل ماي سيستر سام. مباشرة حجز تيكت طيارة وسافر لهوليوود، ولما وصل راح على استوديوهات وارنر براذرز اللي كان التصوير فيها، وأخذ بإيده باقة ورد ودبدوب لحتى يهديهم لريبيكا. لما وصل على البوابة قال لحراس الأمن إنه هو صديق ريبيكا شيفر وبده يشوفها، وعطاهم اسمه. اتصلوا الحراس بريبيكا وسألوها، ورغم إنها ما عرفت الاسم إلا إنه ما كان عندها مانع من إنه يدخل لعندها لحتى تشوفه. بس كانت صديقتها معها وقالت لها: إذا ما بتعرفين مين بيكون لا تخليهم يدخلوا. وفعلا هذا اللي صار، وصرفوه الحراس من على البوابة. ورغم هيك ما ارتدع روبرت باردو، وبعد فترة رجع سافر مرة تانية لهوليود وحاول إنه يشوف ريبيكا، وكمان هالمرة صرفوه حراس الأمن على البوابة. الغريب إنه ما حدا خبر الشرطة، رغم إنه كان واضح عليه إنه شخص مضطرب ومو طبيعي. فقد روبرت باردو الأمل من إنه يقدر يشوف ريبيكا، وكمل حياته بطريقة طبيعية. كان لساته مهووس فيها
وعم يتابع كل أخبارها، بس من بعيد لبعيد، لحد ما إجا اليوم اللي قرر فيه إنه لازم يلاقي طريقة يشوفها ويقتلها. شو اللي صار؟ بشهر يونيو من عام 1989 لما انعرض فيلم Scenes from the Glass Struggle in Beverly Hills، انجن جنون روبرت باردو لما شاف مشهد لريبيكا شيفر مع ممثل بالسرير. غار عليها وقرر انه لازم يعاقبها، لانها حسب ما دون بمذكراته اصبحت مجرد عاهرة اخرى في هوليوود. من الاشياء اللي كمان كتبها بمذكراته: ادركت ان ريبيكا بعيدة المنال وسأدمرها لأنني لا أستطيع الحصول عليها. كيف تجرأت على فعل ذلك؟ إنها لي، يجب أن تبقى بريئة من أجلي. سوف أعاقبك وسوف أحتفظ بك إلى الأبد من خلال أخذ حياتك. فكر روبرت باردو بخطة لقتل ريبيكا، ومباشرة بدأ بتنفيذها. أول شيء عمله أنه تواصل مع محقق خاص لحتى يعرف له عنوان بيتها، وفعلا المحقق الخاص جاب له عنوان بيت ريبيكا مقابل $250. كيف قدر المحقق الخاص يجيب العنوان بهالسهولة؟ راح على قسم إدارة المركبات بولاية كاليفورنيا وأخذ منهم عنوان ريبيكا. الغريب إنه هالشي كان قانوني بهداك الوقت. مقابل $5 بيعطوك عنوان أي شخص. وبسبب الجدل اللي صار حول هالنقطة بعد جريمة قتل ريبيكا، تغير هالقانون وتم تقييد إدارة المركبات من إعطاء أي معلومات سرية عن حاملي التراخيص. بعد ما حصل روبرت باردو على عنوان ريبيكا، راح على متجر الأسلحة النارية لحتى يشتري مسدس، بس اللي صار إنه صاحب المتجر رفض يبيعه لأنه بيعرف إنه شخصيته مضطربة. مو بس هيك، كان صاحب المتجر مدرك تماما خطر بيع الأسلحة لهيك شخص، لدرجة إنه علق صورة روبرت باردو بالمحل وكتب عليها: ممنوع بيع الأسلحة لهذا الشخص، لحتى ما حدا غيره يبيعه إذا كان هو مو موجود بالمتجر. بس هالشي ما كان عقبة كبيرة. ما في أسهل من شراء الأسلحة بالولايات المتحدة الأمريكية. رجع روبرت باردو على البيت وطلب من أخوه إنه يروح يشتري له مسدس، وبكل بساطة راح أخوه على متجر الأسلحة واشترى له. بحسب ما قال أخوه بعدين بالتحقيق: اعتقدت أنه يريد المسدس من أجل شيء من قبيل التصويب على الهدف أو الرماية، وأخبرته ألا يستخدمه إلا إذا كنت معه. بيشتري سلاح وبيعطيه لأخوه مع أنه بيعرف أنه مضطرب نفسيا، وبيطلب منه ما يستخدمه إلا إذا كان معه. فعلا عذر أقبح من ذنب. بعد ما حصل روبرت باردو على المسدس، قال لأهله أنه رايح على كاليفورنيا لحتى يبحث عن ريبيكا شيفر. الغريب أنه أهله ما أخذوا كلامه على محمل الجد وما منعوه رغم أنهم بيعرفوا أنه شخصيته مضطربة. استقر روبرت باردو حافلة من أريزونا لكاليفورنيا، ووصل تاني يوم الصبح للحي اللي فيه بيت ريبيكا. سأل الناس بالشارع على بيتها، ورغم أنه بعضهم كانوا بيعرفوا البيت إلا أنهم ما دلوا لأنهم حسوه شخص مضطرب. والغريب أنه ما حدا منهم حس بخطر وخبر الشرطة. بالنهاية قدر روبرت باردو يوصل لبيت ريبيكا. لما رن الجرس أول مرة انصدم لما هي فتحت له. شاف فجأة ريبيكا شيفر النجمة اللي مهووس فيها قدامه بدون حراس بدون أي شيء. صدمته كانت كبيرة لدرجة أنه نسي أنه جاي مشان يقتلها، خصوصا أنه تعاملها معه كان لطيف. لهيك لما اعتذرت منه وقالت له أنه عندها موعد، انصرف بكل هدوء. كان جوعان فراح على مطعم قريب لحتى يأكل، وقعد يفكر باللي صار، وتذكر أنه هو جاي كل هالمسافة لحتى يقتلها مو يسلم عليها. اتصل من المطعم على بيت أهله، فردت عليه أخته. قالها: جهزي حالك، رح تسمعي عني اليوم بكل نشرات الأخبار. كان كلامه غامض ومبهم، بس فهمت من كلامه أنه الموضوع بيتعلق بريبيكا. حاولت تقنعه أنه ينسى موضوعها ويرجع على البيت، بس بدون أي فائدة. أنهى روبرت باردو المكالمة وطلع من المطعم، وراح على بيت ريبيكا مرة تانية وأطلق النار عليها. وبنفس الطريقة اللي إجا فيها ركب حافلة ورجع على مدينة توسان كأن شيئا لم يكن. لما أهل روبرت باردو شافوا خبر مقتل ريبيكا على التلفزيون، تذكروا أنه ابنهم راح على كاليفورنيا ليدور عليها.
مباشرة أخوه دخل على غرفته ليدور على المسدس، ولما ما لقاه عرف حجم الحماقة اللي ارتكبها. كان في تغطية إعلامية غير مسبوقة لمحاكمة روبرت جون باردو. خلال المحاكمة حاول محامي الدفاع يثبت أنه بيعاني من خلل عقلي، وأنه ما عنده الإمكانية لتطوير النية اللازمة لارتكاب الجريمة. المفارقة أنه الشهادة اللي أثبتت عكس هالشيء هي شهادة أخو روبرت باردو. نقطة أنه طلب من أخوه يشتري له مسدس بتأكد أنه كانت عنده نية القتل. بشهر ديسمبر من عام 1991 حكم على روبرت جون باردو بالسجن المؤبد مع عدم إمكانية إطلاق السراح المشروط تحت أي ظرف. بمقابلة تلفزيونية معه من داخل السجن بيقول: كان تفكيري سلبيا للغاية، وكنت ألوم الآخرين على الأشياء التي كانت تحدث لي فيما يتعلق بريبيكا شيفر، فلا يمكن تعويضها. أفكر فيها كل يوم بأنها يجب أن تكون هنا. أدرك ما فعلته وأشعر بذنب عظيم على ما فعلت. برأيكم شو الحكم اللي كان بيستحقه روبرت باردو؟ اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، ولايك للفيديو لحتى يظهر بالمقترحات لأكبر عدد ممكن من المشاهدين. هاد كان كل شي لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.